السلام عليكم ورحمة الله، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. أنا راني غاية والحمد لله يا ربي. على بالي طولت ما حطيتش كاع، بصح دروك جبت لكم شا درت في العيد، شا شريت لولدي العيد، وين نعرضت في شهر رمضان. المهم تبعوا الفيديو حتى التالي. هنايا كانت عرضتني حبيبة الله، مغربية، نفطروا في رمضان، هذه السيمانة التالية تاع رمضان. ما بغيتش ندير يديا خاويين، ديت لها سله مشكلة من الفواكه وهذا ال gâteau sans cuisson والشوكولا اللي خدمتها في الدار، وكاينه الوصفة تاعها في les vidéos اللي سبقوا. كي رحنا الله يبارك ما شاء الله، الله يكثر الخير ان شاء الله عليها. donc دارت هادوك البريوات كما يقولوا هما البوريك ولا الديول، سلو، الشوربة، البلبوله كما يسموها اللي هي تشيشه بالحليب كما نقولوا، الخضرة sautée، الدجاج، ما شاء الله الله يبارك، ما خلت حتى خير. وفي نفس الوقت جابت لي معاها كادويات هي وجارتي المغربية، ربي ان شاء الله يخلف عليهم. جابت لي هاد les plateaux miroir زوج، déjà حطيت فيهم كاطو العيد، وجابوا لي تاع طقم الصالات كيما كنت باغية، قطعه واحدة تاع تلبسي خضرة واحدة. ال qualité شابه بزاف، جاي خفيف في الصيف مشي حامي ويغطي كل شيء، وحتى هذاك الخمار لاصق منه فيه. هنايا قربت التليفون، ولدي بغا يفوت، قلت له غير فوت باش ما يبانش، قربت التليفون باش نوريكم. donc vraiment زعما عجبني بزاف ما شاء الله، يستر كاع وما تضليش تحوسي على خمار باش ديريه ولا منه فيه، وحتى في الكمام كيما نقولوا لاستيك قاضب عند الكمام. vraiment زعما عجبني بزاف للصلاة، ربي يجازيهم والله يثبتنا ان شاء الله يا ربي ويهدينا ويهدي جميع امه محمد عليه الصلاة والسلام. وولدي جابوا له هذا l'auto تاني ب la commande، ربي يخليهم. نغدو دروك من بعد هذه كانوا ضياف جاييني من بعيد هما قور، وكان رمضان، بغيت ندير لهم les plats traditionnels تاعنا، en même temps ندير لهم الصوالح اللي ياكلوهم هما تاعهم. donc درت الشوربة ودرت الديول كيما هكا مثلثات كي السامسات، عمرته ب la viande hachée وال fromage. الشوربة ها هي لا، والحطه درتها noir بال blanc. كنت déjà شاركت معاكم نهار شريت هاد الطباسه وكاع في رمضان. السلاطه كيما هكا مشكله، ال thon ب la sauce، la purée، قلينا لهم تاني شوية saucisses. donc ما قالولناش من قبل الحاضر، درناه لهم. ورمضان نعرفوا يكون الخير كاين، تبارك الله، رمضان كي يجي يجيب خيره معاه. donc فوتناها شابه وعجبهم الفطور. وفي السهرة درنا لاتاي، وكان عندي تاني سلو والقريوش. Vraiment زعما شغل عجبتهم، هما يبغوا هاد الصوالح التقاليد تاع العرب تجيهم différentes، وصوالحنا يجيهم بنان وبصح بنان. وسلو مشي انا خدمته، الله يخلف على اللي جابته لي تاني. هنايا هادو اللي جاو عندي كوا على بالهم déjà باللي زعما شغل العيد، كسوه جديده، وجاو عندي déjà في رمضان 5 سنين ولا كاع قبل كورونا، فطروا معايا في رمضان. هما يجوا من بلاد بعيدة. donc في هذا رمضان كي جاو جابوا لي القش لولدي، لخاطش مين زاد حضروا له، ولدي زاد في رمضان هذه 4 سنين من قبل، حضروا له وفي عيده الاول الهضرة تلفت لي. donc وهذا العيد كي جاو فطروا معنا جابوا له من زارا هذيك ال coupe-vent، هذيك الفيستا، ما تدخلش الريح ما تدخلش النو. وتاني غير من زارا جابوا له هاد ال short، vraiment عجبني بزاف. ويعجبوني في القش تاع الصغار les détails، الجيوب اللي يديروهم، ال dessin، زعما شغل كاع صوالح الصغار ب les détails تاعهم يعجبوني. الشورت وهذيك la veste جاو قده، بصح البولو هذا اللي غادي نوريه لكم جاه كبير، هذا 56، بصح جاه كبير بزاف، surtout les hauts تاع زارا على بالنا بلي يجو كبار. donc ديت غير هذا معاهم، هذاك كيما يقولوا هنا ticket regalo، هذا ال ticket تاع ال cadeau. donc ما يديروكش فيه le prix، بصح لا جا كبير ولا تنجمي تديه تبدليه. donc رحت لزارا هذه قبل العيد بيومين، رحت لزارا باش نبدل ال pull، بدلت غير la taille، و même temps بغيت نشوف زاه كاش قش هو عنده الله يبارك ما شاء الله، بصح بغيت نشوف زعما كاش حاجة نزيدها له هكا للعيد. هنايا لقيت هاد البولو، عجبني بزاف. هاد les blazers وهاد la couleur vert هي اللي راهي à la mode دروك، tendance. Donc ال vert pistache، olive، vert d'eau، هادو راهم tendance، les couleurs تاع هذا الصيف. Donc راهم كاينين بزاف. قعدت نشوف كاين les shorts على حساب les blazers، بصح عاود بانوا لي زعما البلازير من بعد حاميين، donc ما شريتلهش بلازير. هنا بغيت نشوف له تاني حاجة الكرعي حاشاكم، وكل شيء منقصين منه، كيما هاد les vestes شفتو منقصين منها في le prix. شفت تاني هادي عجبتني تاع نايك تاني، شوفوا 33، 34 تسمى، بصح الابيض للبز، انا نبغي الابيض للبز، بصح ما يخليهش، يرده يمرمده في خرجته الاولى يتمرمد. هذه بيما شوفوا 23، شوفوا كي شابه تاني ومتينه. Donc قعدت نخير ونشوف، بصح بغيت له زعما حاجة تاع عيد تكون مناسبة مع الكسوة زعما اللي غادي نلبسها له. هذه نايك déjà شاركتكم نهار اللي شريت له وحده كيفها، و vraiment شدت له بزاف. هنا بغيت له mocassin، رحت عند مايورال 44 le prix تاعهم ولا 45، 45 اورو. جاولا لقيت غير هاد la couleur، وانا بغيت على حساب البولو هذاك اللي جابوه له bleu nuit، بغيت له حاجة في ال bleu nuit. كاين هادو تاني واقيلا 58، ها هو le prix تاعها 50 ولا 58 عند مايورال. مايورال على بالكم بلي سلعتها، اللي عايشين هنا في اسبانيا على بالهم بلي ال qualité شابه وكاع، ولا غالي. Les blazers عندهم 58، تقريبا 60. Par contre في H&M وكاع 35 واقيلا يديروا، المهم ناقصين بزاف. قلت لكم فوت هكا ضربت دوره في ال centre commercial، بقيت نشوف هكا زعما ما بغيتش نغدا يديا خاويين، بغيت نشري حاجة تاع العيد. بدلت له هذاك ال polo la taille، ودوك نوريكم شا شريت له حاجة في كرعي. هادو عجبوني ويديروا غير 25 ولا 29، ما باليش le prix فات، بصح كاين غير la pointure 30 والفوق. هنايا شوفوا تاع زارا les mocassins 29 اورو 99، قريبه 30 اورو، وفي مايورال 45 ولا 40، والله ما عقلت le prix exact. المهم كاينه différence بيناتهم، ودوك تشوفوا انا ما شريت لا من زارا لا من مايورال، دوك تشوفوا مين شريت وبشحال خلصت. المهم تبعوا la vidéo. هنا قعدت ندور غير على الصبابيط، على les mocassins، وقلت لكم كلشي راهم ناقصين منه، كيما هادو اللي جايين تاع برد كي شغل نقصوا منه. ها هو ال pull هذا جبته له، la taille تاعه exactement غير كيما اللي جابوه لي، la même couleur. قلت لكم غير la taille اللي بدلتها، في عاود 4 5 جبت له 3 4. ال mocassin جبت له هذا تاع زارا اللي وريته لكم déjà، la taille، la pointure تاعه 29، بصح زارا صوالحهم شوية كبار، كي قسته له جاي يلعب في كراعه، جاه شوية كبير. Donc ديته ورديته لهم وفت الكارفور، ما لقيتش la taille تاعه في centre commercial، donc رحت الكارفور لقيت هذا خير من تاع زارا. في الحق عجبني اكثر في la finition، في ال qualité، و le même prix 29 كيفاه كي تاع زارا، و piel جلد كيما نقولوا طبيعي. Donc قارنوا بين تاع سفيرا يدير 36، وبين تاع زارا 30، وبين تاع كارفور 29. انا عجبني هذا تاع كارفور. وشريت له هاد la ceinture اللي هنا يقولوا ajustable، زعما ajusta على حساب la taille، جاية élastique و en même temps ديك الحديدة تنجمي تصغريها وتكبريها. Donc يلبسها باز سمين ولا رقيق، تجيه انتي تديريها له على حساب la taille. قلت لكم الابيض ما نبغيش، بصح غواتني هذه في الابيض وجاية جلد مع ديك الحزامه، قلت مع زعما شورت هكا في الغوج ولا في ال bleu nuit ولا en jean ومع pull ابيض، donc تجي شابه في اللبسه. الزواق يجي شباب، بصح يمرمد هذا déjà راني درت لكم دروك الفيديو retard ومرمدها déjà، الحمد لله على كل حال. المهم هذه هي اللبسات اللي كانوا عنده، عليها اللي ما شريتلهش القش كي شغل كان عنده. جارتي الانجليزية اللي مداري دائما نحكي لكم عليها وتجيب لي صوالح وكادويات وكاع، كانت في l'Angleterre، donc جات تاني 2 jours قبل العيد، جابت لي la pâte d'amande. هذه تاني نبغيها، كل ما تغدى مسكينه تجيب لي منها. جابت لي شوية سقايط، شوكولا، حلوى، هذا ال pull تاع مانشستر لولدي، وانا جابت لي هذا ال sac اللي vraiment زعما عجبني بزاف style تاعه. Cuir وجاي متين، style كيما نبغي، جاي simple. الله يخلف عليها ويكتر خيرها. نغدو دروك للعيد. العيد ال four خسر لي، ما بغيتش نجيب four تاع قلق تاع، المهم ندير الكاطو. قلت معليش نسلكها، donc عليها درت غير gâteau sans cuisson، درت بنيون قريوش كان عندي من رمضان، وقليت المقرود. هذه ليلة قبل العيد، الليلة التالية تاع رمضان، وجدت فيها هاد الكاطويات تاع العيد للفال. و les tartelettes شريتهم من الدي، vraiment بنان بزاف وهشاش. درت لهم غير la farce، عمرتهم غير بال Nestlé caramélisé ومكسرات وكاع، و vraiment زعما شغل والله لا بنان، ويجو salé ولا sucré كيما تبغوا. Donc انا شريت منهم وعمرتهم برك. Donc كان هذا هو الكاطو تاعي تاع العيد، وهذه هي المشتريات تاع العيد، وهذه هي السهرة التالية تاع رمضان كيفاش فوتها وكاع. تهلوا في رواحكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.